الآن. يجب أن أذهب. لا تنسى إعداد بعض الوجبات الخفيفة للصغار. حسناً، سنكون على ما يرام في البيت. ثقي بي. وقت الاحتفال. أبي أو يا أبي، أبي العظيم. أبي أو يا أبي، أبي المرح. أبي كطفل صغير. أبي كطفل صغير. إنه شقي، إنه قوي، يحب اللعب كثيرا. أبي هذا هو أبي العظيم. أحيانا يتصرف كطفل صغير. هذا هو أبي المرح، مثل لعبة كبيرة بجانبي. أنا جائع، أريد وجبات خفيفة. علينا الانتظار حتى تعود أمي. لدي فكرة رائعة. سأعد لكما بعض الوجبات الخفيفة الممتعة. واو، وجبات ممتعة. أبي كطفل صغير. أبي كطفل صغير. أفكار كثيرة، لديه مفاجآت، وأيضا فشار كثير. هذا هو أبي العظيم. أحيانا يتصرف كطفل صغير. هذا هو أبي المرح، هو أمرح طباخ على الإطلاق. أبي أو يا أبي، أبي العظيم. أبي أو يا أبي، أبي المرح. أبي أو يا أبي، أبي العظيم. ملابسكما متسخة. أمي ستخبرنا أن نستحم إذا رأتنا هكذا. لا أريد أن أستحم. الاستحمام ليس ممتعا. لدي فكرة رائعة. الاستحمام يمكن أن يكون ممتعا. أبي كطفل صغير. أبي كطفل صغير. ظريف جدا، مرح جدا، يحب اللهو في الأرجاء. أبي هذا هو أبي العظيم. أحيانا يتصرف كطفل صغير. هذا هو أبي المرح، هو أطرف صديق عندي. وهاها أبي أو يا أبي، مثل طفل صغير. أبي أو يا أبي، أبي العظيم. أبي أو يا أبي، مثل طفل صغير. أبي أو يا أبي، أبي المرح. أبي هذا هو أبي العظيم. أحيانا يتصرف كطفل صغير. هذا هو أبي المرح، أحب أبي أكثر من أي شيء. لقد عدت. أحب أبي كثيرا. إذن ما رأيكما في البابا؟ إنه بطلنا الخارق. إنه أب مرح وأب لطيف. هو أبونا الرائع. ماذا عن أبيك؟